اليوم السبت 10 ديال الصباح، غادي نمشي انا واختي الصغيرة نسافروا لاكادير ونتلاقى بحبابي وصحابي. المهم جات اختي باش تفيقني من النعاس، عيطات ليا ما جاوبتهاش، عاودت عيطات ووالو، حيدات ليا المانطه وحركتني مزيان، ما فقتش. بدات كتجرني حتى بغيت ندور فيها على التبرزيد ديالها، لكن ما قديتش. شفت وجهها صفار ومشات وعيطات للوالده. نزلات عيات ما تفيق فيا وانا جامد في بلاصتي، وهي تغوت. سمعتها واحد الجاره اللي ديما كتجي عندنا للدار، دخلات كتجري فسمعتهم، لقاتني مجمد في بلاصتي والوالدة كتبكي. دارت يدها على قلبي، تصدمات وهي تقول لهم ولدكم مات. ناضت الروينه في الدار واحد شوية وهي تجي l'ambulance، هزوني وغطوني. في ديك اللحظة عرفت بلي راه مت ديال بصح، ما فيهاش تخرجيش. جاتني عجب، ما تيقتش. ما بقاش لي حتى الوقت فين نقول مالين الدار بسلامه. شحال ديال الحوايج كنت بغيت نديرهم، الهدف اللي كنت عايش غير على ودو باش نحقو كلشي مشى. بغيت نصارح البنت اللي كنبغيها ونقول لها كنبغيك ونودعها، mais مشى الحال. المهم رجعوني للدار ودخلوني للدوش، وهو يدخل عندي واحد الراجل سرحني فوق البياص. عاد عرفت بلي راه غادي يغسلوني. اخر تدويشه ليا في حياتي. فالسالة داروا لي واحد الكفن ابيض ودخلوني للصالون، لقيتو عامر بالناس. اول مرة كنشوف صحابي ما كيضحكوش، كلشي كيبكي، كلشي مغوبش. شميت ريحه الموت كدور بيا. واحد شوية بداو كيدوزو واحد بواحد كيسلموا عليا، شي كيعنقني وشي كيبوسني على راسي. تدازو كاملين. عاد جات الوالدة شدات ليا في يدي وبداو الدموع كينزلوا من عينيها. في ديك اللحظة تمنيت غير دقيقة واحدة تزاد، غير باش نقول ليها ما تبكيش، نقول ليها سمحي ليا ورضي عليا، راه رضات كنحتاجها في ديك البلاصة. المهم نوض الوالدة غير بزز من حدايا وما يهزوني ودخلوني لديك الطوموبيل. ديمارات الطوموبيله وشدو بيا الطريق للجامع اللي حدانا اللي كنت ديما كنصلي فيه، ودابا غادي يصليو عليا فيه. الله أكبر. الله أكبر. فالسالة وصلاة العصر سمعت الفقيه قال لهم جنازة رجل، وفي الصفوف الأولى بانوا ليا بزاف الدراري من غير ولاد الدرب، شي قرا معايا شي كنعرفهم، وكاملين جمعتهم اليوم يصليو عليا. وفالسالة والصلاة الفقيه بدا كيدعي ليا بالرحمة والمغفرة. هزوني عاوتاني لديك الطوموبيلة وشدو بيا الطريق المقبرة. مني وصلنا لقيت القبر محفور. مالهم على هاد السربة؟ أنا ما سخيتش بحبابي وعائلتي وصحابي وكاع الناس اللي كنعرفهم. أكثر حاجة ما سخيتش بيها هي الوالدة. عرفت بزاف الناس غادي يبكيو على الموت ديالي، لكن ما عندي ما ندير. هزوني وحطوني في ديك الحفرة. لأول مرة كنحسد صحابي على الصلوات والصيام اللي غيدوزو من بعدي. بغيت نبكي ديك اللحظة، بغيت نغوت، ما بغيتش نموت دابا. مازال ما وجدت والو. اش غادي نقول دوك الجوج اللي غادي يوقفوا عليا؟ اش غادي نقول الله سبحانه وتعالى فاش غادي يسولني حياتي فين دوزتها؟ وقتي فين ضيعته. تمنيت كون رجعت غير دقيقة واحدة. لحاو عليا التراب والشوك ورجعوا في حالهم ياكلوا كسكسو مع راسهم بحال عمرهم عرفوني. بقيت بوحدي. هاد القصة غنعيشوها كاملين، انا وانتي وهو وهي. ما غاديش نقولك جرب باش تحس، غادي نقولك حس قبل ما تجرب، حيت ملي غادي تجرب غادي يكون فات الفوت.